اني اعرف ليش انت هنا، واني ما خايفة منك لك. شنو؟ منو انت؟ وشلون لقيتني؟ اها. منو انت؟ ترى والعباس طقك بالطاوة. ما اعرف منو انتي ولا اعرف شلون وصلت هنا، بس اقدر اقول الله بالخير. شلونك؟ اسمي غضير. شلون يومك لحد هسه؟ انت يا هو اللي دازك علي؟ ها؟ يا صاروخ. حمدية. okay حمدية، سمعيني. كنت بموقف دا افتر اروح يمنى ويسرى بدون ما القى اي شيء. ها وين باقية الجقاير؟ ضميته المكان، لو تموت ما راح تلقاه. موجود بذيك الجدرية. منو انت؟ ترى والعباس طقك بالطاوة. منو انت؟ وشلون لقيتني؟ وهلا يا رمانة، هلا يمه من. شلونك؟ GG मायने का ये।